مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. إن فهم ومعرفة السمات الشخصية للآخرين يساعدنا على التعامل معهم، ولكل أحد منا هذه الصفات والسمات لها معنى ودلالة في شخصيتنا، ولذلك نحن نقدم لكم اليوم معنى وصفات اسم فواز. معنى اسم فواز: فواز اسم علم مذكر عربي، وهو بصيغة المبالغة من فائز مصدر فاز، والفواز هو الشخص المتفوق كثير الانتصارات والفوز، الظافر بالخيرات والكثير النجاة من الشر. صفات حامل هذا الاسم: إنسان ذو شخصية هجومية يمكن أن يتضايق منه الآخرون، يحب التعمق في دراسة قراراته قبل أن يتخذها، يصر على بلوغ أهدافه ويخطط لذلك جيدا، منظم في حياته ويحب أن يسود النظام في كل ما حوله. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم فواز؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.